السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الأصدقاء ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين؟ عواشركم مبروكة، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة يا ربي. شاركت معكم اليوم غادي نمشي للحمام ان شاء الله الا كتب الله سبحانه وتعالى. شاركت معكم التخريطه ديال شعري، غندير شعري غزاله غزاله غزاله. درت فيها هاد الازير، شوية الماء، هكا كيسان ديال الماء، ودرت الازير ودرت هذاك الطحالب البحر او شنو كيقولوا لهم، والله مشات لي سميتهم. المهم راه دايرين اللون ديالهم، ملي كديري اللون ديالهم بحال ديال الباربا ملي كديريه. المهم كتمشي للعطار وكتقول له عطيني طحالب البحر. هذاك المهم ما علينا، والله الا مشاو ليا من بالي. ما علينا، راكم عرفتوهم شنو هما هذوك. راه كيكونوا كيتباعوا عند العطار، تيكون هذيك المادة اللي درتي تكون في البحر بحال طحالب البحر هكا او هي. قلت لكم هاد سميتو، درت فيه الحرمل ودرت فيه الحنة مطحونه، الحرمل وداكشي مخلط. كتمشي عند العطار كيعطيك هادشي. انا هادشي جبتو من الدار البيضاء اللي صايبت ليا هادشي. عندي الحرمل وعندي القرنفل وعندي هنا الحنة. كتخلطي هادشي مزيان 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 مع داكشي اللي طبختي. اختي البنات نوضوا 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 الحداكه، نوضوا الحداكه اختي. بنادم يتهلا في راسو شوية، نكذب عليكم كاد رجعوا داكشي القديم، هادشي هو اللي لايق دابا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا هادشي ديال ال produit اللي كنديرو لشعرنا وهادشي ديال سميتو خرج لنا على شعرنا. انا هادشي خرج لي على شعري. انا فاش كنت صغيرة كنت ندير هادشي لشعري، حتى شعري كي كان هابط ليا فين هابط ليا فين واصل. كان شعري تبارك الله ما شاء الله. دابا شعري مقص بكثرة التخربيق اللي كنخربق ليه، ما داكشي ما لايقش الشعر الطبيعي. الحاجة الطبيعية اللي لايقة للشعر، ما نكذبش عليكم. دابا رجعت ندير هادشي صافي، لان الانسان صافي يهتم براسو شوية. كتشوفوا عندي هنايا، عندي الحنة، وعندي السدر مطحون، الحنة مطحونه والسدر مطحون، وعندي العشوب اللي هو شوية القرنفل، شوية الحرمل مطحون. وكنشد هذيك سميتها، كندير الماء.